بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. نواصل معكم في هذه السلسلة، سلسلة تمارين في الإلكتروتكنيك فوندامنتال 1، واليوم إن شاء الله مع التمرين السادس sur les circuits triphasés. في هذا التمرين عندنا الريسيبتور تريفازي. أول حاجة couplé en étoile. couplé en étoile هذه أول معلومة. avec fil neutre sorti ثاني معلومة. consomme une puissance de 4950 watts هذه ثالث معلومة. c'est une puissance active. منين عرفتها من l'unité watt. il est alimenté par un système triphasé de tension équilibrée. la source équilibrée alimenté par un système équilibré. mais la charge دوك نشوفوا est-ce qu'elle est équilibrée ولا لا. لازم تفرقوا بين la source ولا la charge. هنا عندي une source équilibrée. source équilibrée. عطاو لي tension composée تاع la source 380. عطاو لي la séquence 3 2 1. قلنا واش الفايدة تاع لي سيكونس؟ نعرف بها لي ديفازاج تاع لي طونسيون 1 2 ولا 2 3 ولا 3 1. بعد نشوفوهم. اي اون دون دوطر بار من جهة أخرى يعطوا لي لا فالور افيكاس تاع لو كورون دو لين تاع لا بروميير فاز، ويعطي لي لو كوسفي تاع لا شارج. لأنه باش تفهموني نطلع لكم راه يعطي لي الكوسفي تاع هذه. دونك كوس في 1 عطاوها لي واحد. واش معناه كوس في 1 تساوي واحد؟ معناه سي اون ريزيستونس بيور باينه. مادام لو كوس في يساوي واحد معناه سي اون ريزيستونس بيور، معناه لا بارتي ايماجينير تيكال زيرو. دونك هذه عطاو لي لو كورون دو لين دو كيف عطاوه لي 10. سوبوندون هذا الخطره ديفازاج راهو 0.5 بصح قال لي بلي سوبيريور زيرو. واش معنى سوبيريور زيرو؟ معناه عندي لي في اندكتيف يغلب. دونك اكس هذه اكس 2 سوبيريور زيرو رسمي، وتكون اون بوبين المهم اندكتيف. لو كورون اي 3 ما عطاوهوليش انكوني، بصح عطاو لي لو كورس في 0.5 مي سيت فوسي انفيريور زيرو. دونك لي في كاينه في كاباسيتيف. دونك هذه احتمال كبير تكون كوندونساتور او لو كوندونساتور هو اللي يغلب. في كل الاحوال اكس 3 هذه باينه بلي انفيريور زيرو. اول حاجه نستخلصوها واش هي؟ بلي لا شارج ني با ايكيليبري. علاش اني با ايكيليبري؟ على جال فيها لي 3 امبيدونس نو ايدونتيك. مادام لو كوس في ديفير دونك لي زامبيدونس ديفير، وبالتالي عندي une charge non équilibrée. Par contre, la source elle est équilibrée. Les tensions composées sont équilibrées. بصح les tensions simples pas forcément يكونوا équilibrées. Mais la présence تاع le fil neutre تخليني نتعامل معاه في بعض النقاط وكأنه équilibré. بصح هو non équilibré. بصح يسمح لي نستخدم واحد الخواص اللي كاين في l'équilibré بفضل وجود لو فيل نتر. لازم تفهموا لي هذا الدقة هذه. صح. أول سؤال إخواني، كالكولي لو كورون إي 3. كورون دو لين إي 3 شحال راهي تكونسومي؟ إي 3. صح. نروحوا للحل إخواني، تبعوني. المعلومات اللي عطاولي نعاودو نجيبوها. عندي سورس إكيليبري صح، وعندي سيكونس 3 2 1. دونك حب يقول هنا لا طونسيون كومبوزي كاع عندهم 380 فولت. بقاو لي ديفازاج نجيبو منين؟ نجيبو من لو تريونغل هذا. صح. هذا U هنا قلنا 3 2 1. هذا U 3 2. هذا U 1 2. هذا U 3 1. بيان سور ما تنساوليش بلي فيكتور لو ديفا هذا راح يكون 380 0. هذا راح يكون 380 موان 120 كالعادة. خلاص عرفناهم. هذا هو الزيرو
هذا موان 120. وهذا كنتبعوه نلقاوه يكمل يطلع للفوق ويدير بلس 120. إذا U 3 2 هو 380 120 كاع فولت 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 فولت. إذا لي دو زانفورماسيون هادو خلاص عندي لي طونسيون كومبوزي صح. أيضا المعلومة اللي عطاوها لي إخواني الكرام عطاولي لا بيسونس أكتيف توتال كاملة كاع دو سيركوي. قالك لا شارج كونسوم نعاودو نقراوها باش consomme un récepteur triphasé couplé avec consomme une puissance. Donc le récepteur كامل اللي هي لا شارج consomme une puissance صح. عطاوها لي 4950 واط. اتونسيون هذه لا تساوي 3 يو اي فوسفين، هذه خاطئة. وعلاه؟ لأنه سي ان سيستم نون إكيليبري. منقدرش نستعملها. هادو لي طروا كوس ماهمش كيف كيف. شفتو عطاونا كوس 1 كوس 2 كوس 3 شكون تدي فيهم ماهمش كيف كيف. كي يكونوا كيف كيف تقدر تجمعهم وحده فيهم ضربها في ثلاثه لانه ايدونتيك. لي طروا فاز ايدونتيك. دونك واش تكونسومي لا فاز هذه تكونسومي لا فاز هذه وتكونسومي لا فاز هذه. دونك نقدروا نكتبوا 3. وعفوا هنا ديجا راني غلط هنا 3 في 3 في في الايتوال 3 في صح. دونك ما نقدرش نستعمل هذه. اذا واش نستعمل؟ هذه بي اللي راهي تساوي 4950 واط هي في الحقيقة هي بي 1 زائد بي 2 زائد بي 3. لو كانوا ايدونتيك لكان نقدروا نقولوا 3 في اي كوس في، مي كي ماهمش ايدونتيك كل وحده ولا بيسونس تاعها صح. دونك واش راح تساوي لا بيسونس توتال هذه؟ راح تكون في 1 اي 1 كوس في 1 زائد في 2 اي 2 كوس في 2 زائد في 3 اي 3 نحوس عليه نكتبو بالحمر اي 3. على بالي بالكثير فيكم واش فاهم راني نروح، بصح هي القرايه كيفاش. تبعني حاول تفهم هذا ليطاب، حاول تفهم ليطاب موراها بدون ما تعرف الهدف. صعيبه شويه لكن كي نوصل للهدف تعاود تفهم كاع ليطاب هذه ومن بعد نعاود نلخص لك كيفاش الخطه. لانه هي نورمالمون بديتو تعلموا ديروا الشيما. انا الشيما واش درت؟ انا الشيما درتو في راسي وراني ماضي. كنت ترجعوا للتمارين الاولين كاع اللي بديت في الكترونيك فوندامونتال 1 كنت ندير لكم الشيما باش نعلمكم. من المفروض كل واحد يستحضر شيما في راسه. انا عندي شيما راه في راسي دوك نحل التمرين ونعاود نبهكم ليه باش تولي عندكم بريفلكس صح. تبعوني. لو كورون اي 1 عندي كوس في 1 عندي فيد عفوا اي 2 عندي كوس في 2 عطاوها لي وكوس في 3 عطاوها لي. الاشكال اللي بقى لي شكون؟ في 1 واش يساوي في 2 واش يساوي في 3 واش يساوي. هنايا نرجع اللي قلتها لكم. عندي شارج نو ايكيليبري مي كاين ان فيل نوتر خارج. واش قلنا؟ قلنا دون سو كا برك نقدر نكتب في تساوي يو سور لا راسين دو 3 اللي هي 380 سور راسين دو 3. دونك عندي لي في. اون فوا عندي لي في لاحظوا باللي المجهول الوحيد هو اي 3. اذا نقدر نحسبه. كيفاش نقدر نحسبه اخواني الكرام؟ نقدر نقول اي 3 يساوي بي توتال ناقص في 1 اي 1 كوس في 1 ناقص في 2 اي 2 كوس في 2 على في 3 كوس في 3. وهكذا نقدر نقول باللي حسبت لو كورون اي 3 اون فالور افيكاس اون فالور افيكاس. اذا نعاود نلخص لكم انا كيفاش خممت باش درت الحل هذا. تبعوني. انا انطلقت من المعلومات على بيسونس.
واللي هي بي 1 بلس بي 2 بلس بي 3 هكذا. وانا على بالي بلي لا بويسونس تساوي في اي كوس في 3. دونك انا واش حبيت نحسب، وكاني واش قلت، تبعوني الشيما. الشيما قلت انا لو كان نقدر نحسب بي 3، الهدف هو كان اي 3، انا قلت لو كان نقدر نحسب بي 3 نقدر نحسب كان نحسب بي 3 نقدر نحسب اي 3. علاش؟ لانه في نحتاج في اي كوس في 3 3 3. هذا انا قلت باللي نقدر نجيبو من الاو سور راسين دو 3 على جال قال لي كاين ان فينيتر سورتي واليمونتي بار سيستيم تريفازي اكيليبري. كاين فينيتر سورتي مالغري لا شارج ماهيش اكيليبري مي نقدر نستعمل هذه. دونك لو كون الوحيد لو نعرف بي هو الاي 3 صح. دونك رحت نحوس على البي 3. انا على بالي اللي نقدر نحسب بي 1 باسكو عندي الفي عطاولي الاي والكوس في ونعرف الفي، ونقدر نحسب بي 2 بنفس الطريقه. دونك قلت انا منين نديماري هذه، نديماريها من بي توتال، لانه نقدر نقول بلي بي 3 هي بي توتال موان بي 1 موان بي 2. اذا هذا هو الشيما. اذا رحت انا حسبت بي توتال، من بي توتال نحسب بي 3، من بي 3 نحسب اي 3. شفتوا الشيما كيفاش؟ انا ديماريت فيه ديريكت. اجل ثم شفت استحضرت بديت نخدم. نتايا من المفروض مع ممارسة تم الحلول هذه تولي غير تشوف التمرين تبان لك الخطة نتاعو وتبدا تحلو. وماشي بصفة لو شيما برك، تقدر تاخذ عدة طرق ماشي بصفة هذا لو شيما صح. هذا إخواني فيما يخص لا بروميير كيستيون اللي هي كالكولي اي 3 اون فالور افيكاس. هوريزمون قلنا اون فالور افيكاس، سينو كان نومبر كومبلكس نحصلو، ماشي نحصلو نزيدو نروحو نحسبو لو ديفازاج ويتعبنا الحساب. لا دوزيام كيستيون إخواني الكرام، كالكولي لي زيليمون دو لا شارج اللي هما R3. دونك الآن قالوا لنا حسبوا لنا، قال لك حسبوا لنا R3 عفوا وحسب الإكس 2 ساشون كو لي دو هادو R2 X2 هنايا راهم اون سيري، وهادو R3 X3 راهم اون سيري. كيفاش نحسبوا إخواني الكرام؟ شوفوا شحال سهل، عندكم عدة طرق. نجي نعاود نرسم لا شارج هنا باش تفهموني مليح. طبعا هما قالوا لنا 1 2 3 صح. هذه نسميها زد، من بعد نجي نهضر عليها. هذه نسميها زد 1 وهذه نسميها زد 3. إخواني الكرام نقدر نخدم بالمفهوم تاع في، وانا عطيت لكم نصيحة اللي شفع عليها، قلت لكم دائما الأفضل في 3 في 1 دائما الأفضل تحوس على الحل اللي يعتمد على لي بيسونس. إذا ما قدرتش روح لحاجة أخرى. شوفوا إخواني الكرام هنا لي كورو عندك اي 1 عندك اي 2 عندك اي 3. دونك فاسيلمون تقدر تقول مثلا زاد 2 واش تساوي، عفوا نقدر نقول باللي في 2 يساوي نومبر كومبلكس ان فيكتور يساوي زاد 2 اللي فيها المجهول اللي نحوس عليه اي 2. دونك نقدر نحسب اي 2 بعدها نقول باللي هو في 2 سور زاد. في 2 كان عندي لو ديفازاج نجيبو من السيكونس. ديفازاج شوفوا منين نجيبو يا إخوان، نعاود نطلع ثمثم باش تفهموني. لو ديفازاج إخواني نجيبو منه من التريانغل دي سيكونس. هاو في 1 هاو في 2 هاو في 3. هذا زيرو، هذه ناقص 90، هذه 30 وهذه 120 زائد 30. إذا هذه خلاص شفناها وتكررت. إذا ديفازاج سهل نقدر نجيب. نعاود نرجع للحل
دونك هنا عندي في 2، عندي لارغيومون تاعو. انا اخواني الكرام سمحوا لي غلط، هنا نخرج زد 2. انا لوبجيكتيف تاعي نخرج زد 2 هنا على اي 2. صح، اي 2 عندي كوس في 2. دونك نقدر نخدم، بصح هذه ما تساعدنيش، طويله وفيها المشاكل. نحسب زد 2، كي نحسب زد 2 نروح نخرج منها اكس 2، وكي نحسب زد 3 لانه زد 2 راح تساوي ار 2 جي اكس 2. دونك اون فوا عندك زد 2 خلاص، وعندك زادو نومبر كومبلكس، تقدر تخرج لابارتي ريال ولابارتي ايماجينير وتروح تجيب ار 2 ولا اكس 2 تجيب واش تحب. صح، بصح انا هذه ما تساعدنيش، فيها نومبر كومبلكس بزاف، فيها الحسابات. شوفوا لا ميثود اللي نحب نخدم بها اخوان، شوفوا لا ميثود نحب نخدم بها. انا نعرف بي 2، نعرفها، حسبتها من قبل، هي في 2 فالور افيكاس، ما نحتاجش نعرف الديفازاج، فوا اي 2 فالور افيكاس، باش نعرف الديفازاج. كوس في 2 سي اون دوني. شوف لحد الان خدمت غير بلي دوني. ايضا في نفس الوقت مادام هذه سي اون بويسونس اكتيف، دونك elle est consommée par la partie réelle de l'impédance. La partie imaginaire اللي هي la réactance elle ne consomme aucune puissance active. دونك نقدر نكتبها ديريكتومون، هي R2 I2 au carré. دونك سم سريعا نشوفوا شحال ما كاش كاع لنا كومبلكس. R2 est égal P2 اللي حسبتها من قبل على I2 au carré اللي هما عطاوهولي. هذا الحل شوفوا بلا بيسونس شحال سهله، ومقبل ترشى في الحسابات لي نون كومبلكس، وممكن تغلط ثاني. صح. بالنسبه لاي 3 اخواني الكرام نفس المفهوم ونفس المبدا. نقول باللي بي 3 الان اخواني نعرف بي 3 واش هو المطلوب. انا المطلوب نحسب اكس 3. دونك انا لازم البي 3 نقدر نلحق نخرج في 3. باسكو علاش؟ انا مادام دوموند لي لا بارتي ايماجينير، دوموند لي اكس متعلقه بكال بويسونس؟ متعلقه بلا بويسونس رياكتيف. اكس elle consomme une puissance réactive, elle ne consomme pas une puissance active. دونك انا نحوس على كيو 3 اللي هي في 3 نعرفها. اي 3 حسبتها. سينوس في 3 منين نجيبها؟ نجيبها من الكوس في 3. بصح اتونسيون هنا تدخل انفورماسيون، قال لك في 3 انفيريور ا 0، دونك لو سينوس يكون انفيريور ا 0. هنا يدخل لو موان ما تنساو، جا سي كوندونساتور اكس 3 راح تكون بالنيجاتيف على جال سي كوندونساتور. صح. اون فوا حسبت لا بيسونس رياكتيف، هنايا نقدر نقول بلي انا لا بيسونس رياكتيف الي كونسومي بار اكس. دونك اكس 3 اي 3 او كاري، اي 3 حسبته، دونك وكي 3 هذا وين حسبتها. دونك نقدر نقول بلي اكس 3 ايكال كيو 3 سور اي 3 او كاري. اخواني وهكذا بكل سهولة حسبت لي دو فالور اللي طلبوهم بالاعتماد على لا بويسونس. كنت قادر نستعمل اون اوتر ميثود، سوبوندون هذيك لا ميثود انا شخصيا تعبني وممكن تسبب لك الخطأ في الحساب. اذا اخواني وصلنا للحل تاع هذا التمرين. الى تمرين اخر ان شاء الله. هذا الحل اللي موجود في الموقع اللي تقدروا تحملوه. هنايا شوفوا لا بريمير ميثود اللي تستعمل فيها لي نومبر كومبلكس، وعندنا لا دوزيام ميثود اللي تعتمد على لا بيسانس، لا بيسانس. اذا اخواني الكرام نتمنى ان شاء الله انكم تكونوا استفدتوا من هذا التمرين. الى تمرين اخر ان شاء الله. استودعكم الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.